عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. ونحن بعون الله جل وعلا نبدأ الألفة الثانية. توقفنا من حوالي نصف عام مع إتمام الألف الأولى، يعني وانتظرنا إلى أن تحين الظروف. وبهذه المناسبة نحن نشكر الأستاذ محمد أحمد صبحي منصور على تطوعه، والأستاذ أحمد فتحي على تطوعه بالترجمة. ويعني نبدأ آملين أن يقف إلى جانبنا النبلاء الذين ننتظرون المساعدة لكي نكمل هذا الألف، هذا إذا عشنا، لأننا واليوم هو يوم السبت 21 مارس 2020 نعيش والعالم معنا في ظل حرب عالمية ثالثة يشنها على البشر أصغر مخلوق في العالم، الفيروس، فيروس كورونا. وهذا يتصل بموضوعنا السابق الذي عشنا فيه عشرات الحلقات السابقة عن الإهلاك، المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. وقد عشنا طويلا مع نوعي الإهلاك الذي مر به المحمديون مع وجود القرآن بينهم، ولكنهم اتخذوه مهجورا. وقلنا إن نوعي الإهلاك إما إهلاك يأتي من الله جل وعلا، يعني بالمجاعات أو بالأوبئة، أو بإهلاك يقوم به البشر في التقاتل فيما بينهم، يعني يتقاتلون شيعا وأحزابا. كورونا الآن هي النوع الذي سلطه الله جل وعلا على البشر اختبارا لهم. وقلنا كثيرا إن الإنسان في حياته الدنيا القصيرة هو يتعرض لاختبار، يعني اختبار الابتلاء بالنعمة والنقمة، بالمنحة والمحنة. وهو إذا صبر وشكر فقد فاز، وإذا كفر فقد خسر. فابتلاء النعمة والنقمة يأتي من ضمنه الابتلاء الإلهي بحكاية الأوبئة والمجاعات، ومنه هذه الكورونا التي تنتشر في العالم، والتي يقولون عنها أن العالم بعدها سيتغير، يعني سيتغير اقتصاديا وسيتغير سياسيا. هذه الكورونا ألزمت الناس أن يقبعوا في مساكنهم، وأن يبتعدوا عن بعضهم، ويرون، ونحن يعني يوم 21 مارس الأخبار تأتي بضحايا كل يوم. هذا يذكرنا بآيات قالها الله جل وعلا في القرآن الكريم. وكالعادة اتخذ المحمديون القرآن مهجورا. حقيقة بشرية ذكرها رب العزة جل وعلا، أن الإنسان مهما تكبر وطغى وتجبر فهو مخلوق ضعيف. ربنا قالها في سورة النساء: وخلق الإنسان ضعيفا. يعني وصل إلى المريخ، وصل إلى كذا، لكن هو ضعيف. وحقيقة أخرى قالها جل وعلا في الآية 56 من سورة هود، يقول جل وعلا: ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. ما من دابة، من أول الفيروس اللي تعبنا ده، اللي هو بيدب وبينتشر، لغاية سعادتي وسعادتك وسعادتهم والفيل وغيره وغيره وغيره، كل دابة، كل ما يدب في حرب، الله سبحانه وتعالى آخذ بناصيتها، يعني مسيطر عليه. النفس البشرية حرة، تذهب بهذا الجسد هنا وهناك، لكن هذا الجسد الذي يتخيل للنفس البشرية أنها تتحكم فيه، الذي تتحكم فيه حقيقة هو الله جل وعلا. النفس البشرية لا تعطي أمرا للقلب أن ينبض، أو للمعدة أن يعني تهضم الطعام، أو لجهاز الإخراج، أو لجهاز التنفس، أو جهاز التناسل. الذي يمسك بهذا ويتحكم في هذا كله هو الله جل وعلا. فما من دابة إلا هو آخذ بناصيته. من هنا فإن أولئك الكافرين
الذين يتغطرسون بالقوة، يعني يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. هؤلاء قال عنه جل وعلا بسم الله الرحمن الرحيم إن هؤلاء يحبون العاجلة يعني الدنيا ويذرون وراءهم يوما ثقيلا اللي هو الآخرة. ثم يقول جل وعلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم، يعني أنت أسير عليك حراسة مشددة وعليك كذا من الله جل وعلا. يستطيع جل وعلا أن يخسف بك الأرض أو أن يسلط عليك جرثومة أو حشرة أو فطر أو ميكروب أو فيروس، أو أن يسلط عليك جسدك، جهاز المناعة ينقلب ضدك، التكاثر الخلايا تمشي بطريقة غلط وعنك كانسر، سرطان بأنواعه الكثيرة. إذا يعني نحن خلقناهم وشددنا أسرهم، وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا، ونهلكهم ونجيب ناس تانيين. ده بيد الله جل وعلا الذي لا يخافه البشر، بينما يخافون الآن ويرتعبون من أقل شيء مخلوق اللي هو الفيروس. يقول سبحانه وتعالى نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. دي تذكرة لمن يشاء أن يتخذ ويتخذ إلى ربه سبيلا. حقيقة أخرى أن الله سبحانه وتعالى له جنود غير مرئية وجنود مرئية. الجنود الغير مرئية ممكن تكون بقى الملائكة كما قال سبحانه وتعالى إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذا يقول لصاحبه تحزن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروه. أو يا الذين اذكروا ما طلع عليكم إذ جاءتكم جنود فارسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. يعني الريح كانت جنود مرئية لكن جنود أخرى أنتم لم تروها. الملائكة التي تثبت قلوب المؤمنين. ثم أنزل الله سكينته على رسول المؤمنين جنودا لم تروها للآية 26. وتكرر مرتين في سورة الفتح ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما الآية 4 ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما الفتح الآية 7. الله سبحانه وتعالى هو الأعلى بجنوده، يعني حتى ما نستطيع أن نراه. طبعا ما لا نستطيع رؤيته هذا لا نعلم، لكن هناك جنود مرئية نراها، يعني لم تكن معروفة ولم تكن موجودة، قصدي لم تكن معروفة قبل اختراع المجاهر والتلسكوبات والميكروسكوب والحاجات دي، لكن أصبحت موجودة، لكن نحن نعلم عنها السطحية فقط. يعني اقرأ قول سبحانه وتعالى وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. سورة المدثر. يعني جنود ربك هي ذكرى للبشر وهي نذيرا للبشر وهي تذكرة لمن شاء أن يتقدم ويكون من أصحاب الجنة أو يتأخر ويكون من أصحاب النار. ولا يعلم جنود ربك إلا هو. هناك جنود مرئية كما قلنا زي الحشرات. حشرات مليون نوع تشكل أكثر من 90% من مختلف الحياة على الأرض، تتواجد في جميع البيئات تقريبا، منها المفيد كالنحل ومنها الضار كالذباب والبق والبعوض، لكن نحن برضو لا نعلم عنها إلا الجزء السطحي. هناك الفطريات وهي يعني حاجة أصغر كثيرا، وهي يعني كائنات حية ساكنة لا تتحرك، تنتشر في الهواء والماء وفي التربة، ومنها ما يتكون من خلية واحدة ما يتكون من خلايا أكثر، ومنها الفوائد المفيد ومنها الضار. بعد كده هناك الجراثيم البكتيريا برضو هي خلية وحيدة من خلية واحدة، وبقى من أولى أشكال هذه اللي ظهرت على سطح الأرض، موجودة في معظم المواطن، ويحتوي الجرام الواحد من التربة على ما يقارب 40 مليون خلية بكتيرية وحوالي مليون خلية بكتيرية في الملي لتر الواحد من المياه العذبة، وطبعا لها فوائد ولها أضرار. يعني في يعني انت البكتيريا
بتغطي وجهك وتغطي ايديك وتدخل في جسمك، منها ما يفيد ومنها ما يضر. الذي يحولها من المفيد الى الضار او الضار الى المفيد هو الذي خلقها جل وعلا. بعد كده نصل بقى الى الايه الذي لا فائده فيه على الاطلاق، اللي هو الفيروس. الفيروس ده اقل المخلوقات حجما. يعني لو تخيلنا مثلا في 1000 تريليون مش بليون، 1000 تريليون فيروس هيجي يعني يكونوا مع بعض قد حبة العدس. هذا اللي هو أقل المخلوقات حجما هو الأكثرها عددا وهو الأكثرها ضررا، ولا يتكاثر إلا داخل كائن حي آخر. يعني هو بيخش داخل الخلايا ويصيبها، وبعدين قادر على مهاجمة الخلية ويدخل في الخلية وينسخ من نفسه عشرات الملايين من الفيروسات اللي زيه وتدمر الخلايا البشرية. فديت بقى ده بقى يعني من جند الله جل وعلا يعني المتسببة في الضرر. وبعدين هي تتحور. يعني الفيروس بتاع الملاريا، الفيروس بتاع السار، الفيروس بتاع الكورونا حاليا، لما ينتج لقاح ضدها تقوم بتحوير نفسها لكي تتغلب على هذا. يعني بالتالي نحن يعني مش هقول بقى حته المخلوق اللي هو اقل يعني مما نتصور يكون عنده هذه المقدره وهذا ذكاء، لكنه جند من جند الله جل وعلا. يعني هو ربنا بعته عشان خاطر يعني يختبر الناس، وفي اختبار للناس يعني يموت آلاف كثيرون. يمكن احنا في الحلقات التي سبقت تحدثنا عن الأوبئة والمجاعات، وكانت للبشرية خبرة في التعامل مع الأوبئة والمجاعات وفي الأوبئة بالذات. لكن كانت البشرية في العصور الوسطى كانت جزرا منعزلة، يعني مش كان فيها القارة الكونية بتاعت دلوقتي. فخطورة الكورونا في هذا العصر ان البشرية عبارة عن قرية واحدة ومتصلة ببعضها. وعشان خاطر كده الأستاذ كورونا شايع في الناس كلها، ظهر من الصين بسرعة، بقى موجود في كذا وكذا وكذا، وفي الأماكن التي تكون يعني بلادا سياحية ويكثر فيها يكثر إليها المجيء. ففيروس الكورونا ما كانش موجود قبل كده. يعني كان قبل ما يظهر في ديسمبر في 2019 في مدينة يوهان لم يكن يعرف أحد عنه شيئا، وبعدين عشان خاطر كده لغاية دلوقتي لم يوجد له لقاح ولا طريقة للوقاية إلا مجرد بقى نحاول ننقذ المريض بقدر ما يمكن. وعشان خاطر كده بيعملوا إجراءات وقائية، الذي يصاب ينعزل لغاية لما نشوف إيه الوضع. من ضمن يعني الأجهزة التي في داخل جسم الإنسان لكي تقيه جهاز المناعة. لكن جهاز المناعة هذا أيضا قد يتحول إلى ضد، بمعنى أنه لما يزيد عن حده يهاجم الأجزاء السليمة في الجسم. مش يعني ليس فقط يهاجم الطارئ على الجسم أو الداخل الجسم أو الضار للجسم، لكن يبتدي يهاجم الجسم نفسه. من الذي يحوله من هذا إلى ذاك؟ الله سبحانه وتعالى. يعني هو أيضا من جند الله سبحانه وتعالى. في بعد كده بقى نصل إلى يعني احنا بدينا من الحشرات ووصلنا بقى إلى الفيروسات. الجسم نفسه، الخلية نفسها قد تنقلب على نفسها، يعني هو في تكاثرها يعني تتكاثر خطأ فيحدث ما يسمى بالكانسر أو السرطان، اللي هو تنقسم بدون الرقابة اللي موجودة، ويبتدي بعد كده بقى دخلنا في الكانسر وأنواعه كثيرة جدا. ماذا تعني هذه الحرب العالمية التي تشنها كورونا كوفيد-19 زي ما بيقولوا؟ تعني أن الإنسان ضعيف، تعني أن الإنسان غافل، تعني أن الإنسان عند الشدة إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين
الذين هم على صلاتهم دائمون. هي عبرة، هي محنة لمن شاء أن يتقدم أو يتأخر كما قال جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصص القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.